بدي حدا يحملني ويطلع لي الدراج مثل كيس البطاطا. في زل بحملان الاشخاص ليطلعون على مراكز الاقتراع على الطوابق العالية. نحن اليوم جايين عم نطالب يا جماعة، نحن في مدارس كلها بلبنان فيها طوابق ارضية، اعملوا المراكز الاقتراع كلها سوا بالطوابق الارضية، وكل الناس تفوت سواسية تنتخب وتطلع من دون ما يكون حدا عم بيعوز الثاني يساعد. وحتى انا كشخص قصر القامة اذا بدي اطلع احط الورقة بالصندوق بدي حدا يحط لي اياها، لا ما بقبل، بيكون الصندوق عالي عالي اكبر مني، لا كمان الصندوق يوطى شوي للشخص المعوق، للاشخاص المعوقين. يعني نحن عم نطالب من حقوقنا انه من حق من ارضي بيطلع صوتي، انه الطابق الارضي يكون للانتخابات للاشخاص المعوقين. من الارض بيطلع صوتي، من الارض بيطلع صوتي. اليوم هيدا يمكن منه طلب فقط هيك مثل كل الطلبات، هيدا طلب صار له سنين ودورات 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 عم ينطلب فيه وما عم يتحقق. اليوم هيدا حق، هيدا منا عم نترجى حدا ولا عم نطلب من حدا ولا عم يعني نطلب شفقة حدا، عم نطلب حقنا نمارس هيدا الحق الديمقراطي. هل مجلس الوزراء عم بحس بالمعاناة والأذية اللي عم بيتعرض لها المقترع المعوق وكبير السن، يوم اللي بينحمل على الدرج، يوم اللي ما بيقدر يطلع على القلم الاقتراع، يوم اللي بينحمل كصوت يستخدم بس ليجير لمكان معين؟ بدي طوابق أرضية، بدي الملاعب تكون مجهزة، لأنه اللي بده إياه يحملك بده إياه يسيطر على قرارك. بدي انتخب باستقلالية وبكل حرية.